السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو اف. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو بلس لانفيني. اذا في التمرين 8 قال لك ديتيرميني لو ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو بلس لانفيني دو لا فونكسيون ديفيني بار. عطاونا جوج ديال لي فونكسيون صافي، وحده الوغدر 4 وحده الوغدر 3. دابا عقل معايا، من كيكون عدد كيكون شونجمون دو فاريابل تي كيساوي اكس موان اكس زيرو، من كيكون بلس لانفيني كنوضعو تي هو واحد سوغ اكس. علاش؟ حيت اكس ملي كيمشي من بلس لانفيني واحد سوغ اكس في كيمشي لزيرو، يعني تي في كيمشي لزيرو، يعني الديفلوبمون ليميتي ديال داكشي اللي غيكون بدل تي يكون بزيرو. مزيان، حنا الديفلوبمون ليميتي في زيرو راه ضبطناه. اذا بالنسبه ليا هنا عفوا نبدا باول فونكسيون عطاها ليا اللي هي الفونكسيون اف دو اكس بلس لانفيني الوغ ان كيساوي 4. اذا بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس اللي عطاها ليا هي ln ديالت اكس سين ديالت واحد سوغ اكس. صافي، هنا اش ان كيساوي لينا 4. قلنا بما انها وبالنسبه لاكس زيرو راه اونفير بلس لانفيني، اذا الشونجمون دو فاريابل ديالنا هو اون بوز دائما في بلس لانفيني، اون بوز تي ايكال 1 سوغ اكس. دونك من هنا شنو هي اكس؟ راه هي 1 سوغ تي. اذا هنا غنجي نعوض الفونكسيون ديالي غتولي هي اش. شنو هو اكس؟ هو 1 سوغ تي، يعني بلاص ما نكتب اف دو اكس غنكتب اف دو 1 سوغ تي. اش كيساوي ليا؟ هي الان اكس باش نعوضها بواحد على تي، هنا واحد على تي فاش السينوس واحد على اكس باش نعوضها واحد على اكس راه هي تي، والتي او فوازيناج شنو؟ او فوازيناج زيرو. كنعرف الديفلوبمون ليميتي ديال السينوس، ولكن ما ننساش انني غادي نقسمها على اكس، يعني كنت غندير الوغدر ان كتساوي 4، دابا غندير الوغدر ان كتساوي 5 باش ملي نقسم على اكس يهبط لوغدر 4. يعني بالنسبه لهنا الديفلوبمون ليميتي ديال السينوس دو اكس ولا السينوس دو تي هنا اش غادي تكون ليا؟ هي تي ناقص تي اس 3 على 3 عاملين اللي هي 6، وهنا زائد تي اس 5 على 5 عاملين اللي هي 120، وهنا بلوس بتيطو ديالاش ديال تي اس 5، ولكن نتاكد انها 120. 5 عاملي كتعطينا 120. مزيان، اذا بالنسبه لي هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال السينوس دو تي. حنا غادي نقسمو على تي حيت هنا لداخل راه مقسوم على تي، يعني بالنسبه للسين دو تي سور تي، هنا تي على تي شحال هي؟ عفوا بالنسبه لهنا تي على تي راه هي واحد، هنا ناقص تي اس 3 على 6 على تي هي ناقص تي او كاري على 6، هنا تي اس 5 على 120 على تي راه هي تي اس 4 على 120، وهنا بسيطو تي اس 5 مقسوم على تي راه هي بسيطو ديالاش ديال تي اس 4. مزيان، حيت لوط كينزل حيت قاسم على تي. يعني دابا غنجي للفونكسيون اف ديال 1 سوغ تي غنعوض هاد 1 سوغ تي في سينوس تي باش بالديفلوبمون ليميتي ديالها. يعني بالنسبه للفونكسيون اف دو 1 سوغ تي شحال كتساوي ليا؟ هي ال ان ديالاش بالنسبه للسينوس دو تي سوغ تي شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديالها اوفازينال زيرو؟ هي واحد ناقص تي او كاري على 6 زائد تي اس 4 على 120، وهنا بلوس بتيطو ديالاش ديال تي اس 4. مزيان، هنا لاحظ معايا عندي ال ان واحد زائد اي، و اي راه الليميت ديالها في زيرو هي زيرو وعباره على بولينوم. مزيان، اذا بالنسبه لاي ديالي هنا غنطبق عليها العلاقه. شنو كتقول لي؟ كتقول لي بلي ال ان ديال واحد زائد اي شنو هي؟ راه هي اي ناقص اي او كاري على جوج زائد اي اس 3 على 3 ناقص اي اس 4 على 4. خرجناها بلا انتيغرال ماشي 4 عامل 4 بلوس بتيطو ديالاش ديال اي اس 4. اذا خصني دابا غير نحط اي نحسب اي او كاري اي اس 3 و اي اس 4. اذا بالنسبه لي هنا شنو حطيت اي؟ انا اي هي هاد البولينوم هادي، يعني بالنسبه لاي شنو هي؟ راه هي ناقص تي او كاري على 6 وهنا زائد تي اس 4 على 120. التي او كاري شنو غتكون تي ولا اي او كاري؟ بالنسبه لاي او كاري غتكون هي هادي في نفسها. مزيان، خصنا دابا المساحه نمسح هنا الفوق. عقل عليا على الشونجمون دو فاريابل اللي درت هنا باش نحسبوا هاد اي او كاري شنو هي. اذا بالنسبه لاي او كاري هي اي في اي، يعني الفونكسيون في نفسها. بالنسبه لاي هي هادي، يعني ناقص تي او كاري على 6 زائد تي اس 4 على 120، وهنا في نفسها اللي هي ناقص تي او كاري على 6 زائد تي اس 4 على 120.
مزيان. يعني بالنسبه ل اي او كاري اش كتساوي ليا؟ لاحظ معايا ناقص تي او كاري على 6 في ناقص تي او كاري على 6 شحال هي زائد تي اس 4 على 36. اي حاجه فاتت اس 4 ما نكتبهاش صافي. هنا ناقص تي او كاري على 6 مضروبه في تي اس 4 على 120. تي او كاري في تي اس 4 هي تي اس 6 ما تكتبش. تي اس 4 في تي او كاري هي تي اس 6 ما تكتبش. تي اس 4 في تي اس 4 هي تي اس 8 ما تكتب. اذا شنو هي اي او كاري؟ راه هي هذه اللي هي تي اس 4 على 36. مزيان. بغينا دابا اي اس 3 هي اي او كاري مضروبه في اي، ياك؟ اي ها هي مضروبه في اي او كاري. اذا هنا اي اس 3 راه هي اي مضروبه في اي او كاري. اي او كاري شنو هي تي اس 4 على 36. اذا بالنسبه لاي اس 3 هنا شنو كتساوي ليا؟ هي ناقص تي او كاري على 6 مضروبه في تي اس 4 على 36 اللي هي تي اس 6 فاتت يعني ما نكتبهاش. وهنا تي اس 4 في تي اس 4 هي اس 8 فاتت ما نكتبهاش. اذا بالنسبه لاي اس 3 راه هي 0. اي اس 3 هي 0. الا كانت اي اس 3 هي 0 اذا حتى اي اس 4 راه هي 0 حيت اي اس 4 هي اي اس 3 في اي. واي اس 3 0 يعني حتى هي 0. يعني بالنسبه لهنا هاد اي او كاري شنو هي؟ ولا اي اس 3 0 اي اس 4 0. اذا هنا غنجي نحط اف ديال واحد زائد ديال اف د واحد على تي. اف ديال واحد على تي شنو كتساوي ليا؟ اف ديال واحد على تي هي الالين د واحد زائد اي. يعني هنا غادي نعوض اي هي ناقص تي او كاري على 6 زائد تي اس 4 على ياش على 120. وهنا ناقص اي او كاري على جوج. يعني اي او كاري غنضربها في واحد على جوج وفي ناقص واحد على جوج. حسنا راه ناقص واحد على جوج. يعني ناقص واحد على جوج مضروبه في تي اس 4 على 36 راه هي ناقص تي اس 4 على 36 في جوج اللي هي 72. تاكد من الاله الحاسبه. 36 في جوج راه هي 72. مزيان. هنا هادي 0 0 يعني زائد هنا بتيطو ديالاش ديال تي اس 4. مزيان. هنا مازال ليا غير هاد تي اس 4 على 120 ناقص تي اس 4 على 72 خصني نحسبو. يعني بالنسبه لاف ديال 1 سوغ تي اش كتساوي ليا؟ هي ناقص تي او كاري على 6. هنا تي اس 4 على 120 اللي هي 1 على 120 ناقص 1 على 72 اللي هي شحال؟ اللي هي ناقص 1 على 180 اللي هي ناقص تي اس 4 على 180. هنا بلوس التيتو ديالاش ديال تي اس 4. وصلت دابا ساليت ديفلوبمون ليميتي اون فونكسيون ديالاش اون فونكسيون ديال تي والتي كيقول زيرو. غنرجع دابا للشونجمون دو فاريابل ديالي. انا رجعتو زيرو علاش؟ حيت ساهل. حيت كيولي ساهل. انا زيرو وليت دارتو خدمت فيه بزاف. يعني انا خصني نعتاد نخدم في زيرو وما نبدلش زيرو حيت فهمتي. يعني انا قادر نبقى نرجع لزيرو نرجع لزيرو. الشونجمون دو فاريابل اللي كنا درنا هي تي ودائما كيدار في بلوس لانفيني. هذا هي 1 على اكس. يعني اكس شنو هي؟ هي 1 على تي. اذا هنايا هاد 1 على تي باش غنبدلها باكس. يعني هنا اف دو اكس ديفلوبمون ليميتي دو فونكسيون اف دو اكس اللي هي الان دو اكس سينوس دو 1 على اكس. شنو كتساوي ليا؟ هنا ناقص 1 على 6. وبالنسبه لتي او كاري باش غتبدل تي هي 1 على اكس. تي او كاري شتكون؟ هي 1 على اكس لكل او كاري اللي هي 1 على اكس كاري. اذا هنا لتحت تهبط اكس كاري. هنا ناقص 1 على 180. بالنسبه لتي اس 4 تي اس 4 هي 1 على اكس لكل اس 4 اللي هي 1 على اكس اس 4. اكس اس 4 هي كتبان هنا بلوس بتيتو ديالاش تي اس 4 شنو هي؟ هي 1 على اكس اس 4. يعني بتيتو ديال 1 على اكس اس 4. اذا هذا شنو هو؟ هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس او فوازيناج بلوس لانفيني. صافي مزيان. دابا اجي نشوفوا الداله الثانيه اللي حتى هي سماها باف دو اكس. بالنسبه للداله الثانيه ممكن نمسح هنا فونكسيون ثانيه عطاها لينا باللي حتى هي او فوازيناج بلوس لانفيني. غير هنا بدل لينا لوردغ عطاها لينا باللي هو 3. الشونجمون دو فاريابل هذا راه كيبقى دائما في بلوس لانفيني. لوردغ عطاها لينا باللي هو 3. بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس في هذه الحاله الثانيه شنو عطاها لينا؟ اف دو اكس عطاها لينا باللي هي اكس زائد 1. اف دو اكس عطاها لينا باللي هي اكس زائد 1 مقسومه على اكس اس اكس. مزيان. اس اكس. يعني هنا ضروري كندخل الاكس بو. يعني بالنسبه للداله اف دو اكس شنو اللي كتساوي؟ هي الاكس بو الالين. يعني اكس كتخرج كتبقى لي هنا الالين ديالاش ديال اكس زائد 1 على اكس.
غير هاد اكس اللي كانت هنا في الاس هبطات، يعني الالين ديال ا على بويسونس ان راه هي ان الين ا، يعني داكشي اللي في الاس كيهبط. مزيان. دابا اجي اهتم ليا بهاد اكس زائد واحد على اكس. اللي شاف معايا لي سويت نيميريك هاد البلان كنا كنشوفوه لا بالنسبه لينا مغير اكس زائد واحد على اكس. شنو هي؟ فرق عليهم المقام، اكس على اكس هي واحد، وهنا زائد واحد على اكس. اذا بالنسبه لاكس زائد واحد على اكس شنو هي؟ هي واحد زائد واحد على اكس. اذا هنايا غادي نبدلها بواحد زائد واحد على اكس. صافي مزيان. اذا هذه بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس. دابا من وصلت لهنا ندير شونجمون دو فاريابل. اون بوز شنو؟ اون بوز التي هي واحد على اكس، يعني من هنا شنو هي اكس؟ راه هي واحد على تي. الا كان اكس كيمشي من بلوس لانفيني تي فيه كيمشي لزيرو، حيت واحد على بلوس لانفيني زيرو. مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا السيلو يمكن خواصنا نعمرو. اذا بالنسبه ليا هنا غنجي ندير الديفلوبمون ليميتي ديالاش، ولا من قبل شنو هي اكس؟ هي واحد على تي. نخرج الداله اف دو واحد على تي، يعني اكس بدلتها بواحد على تي، حتى هنا اكس تبدلها بواحد على تي، يعني تكون الاكسبونونسيال ديالاش بواحد على تي، الالين ديالاش بواحد زائد واحد على اكس. شنو هي واحد على اكس؟ راه هي هاد تي، حيت ان التي راه كتمشي لزيرو هنا على اكس، حيت ان التي فين كتمشي التي كتمشي لزيرو. اذا نبدا بالديفلوبمون ليميتي ديال هادشي اللي داخل الاكسبونونسيال، ومن بعد نهتم بداكشي ديال الاكسبونونسيال وكلشي. هنا لاحظ معايا عندي الديفلوبمون ليميتي فوازيناج زيرو الوغ دو ان كتساوي 3، وهنا لاحظ مقسومه على تي، يعني هادي غنمشي ندير الديفلوبمون ليميتي فوازيناج زيرو الوغ دو ان شحال كتساوي 4، باش من تقسم على تي تولي فوازيناج زيرو الوغ دو ان كتساوي 3. يعني هنايا الالين واحد زائد تي شنو كتساوي؟ هي تي ناقص تي او كاري على جوج زائد تي أس 3 على 3 ناقص تي أس 4 على 4 بلوس بتيتو ديالاش ديال تي أس 4. غنقسمو على تي. ديفلوبمون ليميتي ديال الين واحد زائد تي على تي قسم على تي. تي على تي هي واحد ناقص تي او كاري على جوج على تي هي ناقص تي على جوج زائد تي أس 3 على 3 على تي هي تي او كاري على 3 ناقص تي أس 4 على 4 على تي هي ناقص تي أس 3 على 4، وهنا بلوس بتيتو ديال تي أس 4 على تي هي بتيتو ديال تي أس 3. إذا هادشي اللي نداخلو من الإكسبو أنا خرجتو مزيان. يعني هنايا تولي لي هي الإكسبو ديالاش ديفلوبمون ليميتي ديال واحد على تي إلين واحد زائد تي أو فوازيناج زيرو ألوغ دو إن كتساوي 3، راه هي هادي. يعني هنا الإكسبو د واحد ياك ناقص تي على جوج زائد تي او كاري على 3 ناقص تي أس 3 على 4 بلوس بتيتو ديالاش ديال تي أس 3. مزيان. هنا لاحظ معايا بلي بلا بغيت ندير داك البلان ديال ليكسبو، حيت انا كنعرف الديفلوبمون ليميتي ديال ليكسبو واش يمكن لي نديرو هنا مباشره. هادشي ليكسبو ديال تي بحيث ان او هي بولينوم والليميت ديالها في زيرو هي زيرو. ليكسبو ديال تي شنو هي؟ راه هي واحد هنا زائد زائد او كاري على جوج عامله اللي هي جوج زائد أس 3 على 3 عامله اللي هي 6 بلوس بتيتو ديالاش ديال تي أس 3. واش هنا يمكن لي ندير هاد البلان؟ لا ما يمكنليش نديرو. علاش؟ حيت هنا عندي الليميت هادي ماشي زيرو، هادي بولينوميه ولكن الليميت ديالها ماشي زيرو. فباش تولي الليميت ديالها زيرو كنعرف بلي الاكسبو د ا زائد بي هي الاكسبو ديال ا في الاكسبو ديال بي. يعني هنايا الاكسبو د واحد غادي نفرق عليهم. الاكسبو د واحد راه هو او اللي هي 2.73 مضروبه فاش في الاكسبو ديال داكشي اللي بقى، مضروبه في ليكسبو ديال هادشي اللي بقى. اذا اي دابا شنو غيكون؟ اي هو هذا حيت هادي بولينوم والليميت ديالها بزيرو هي زيرو. اذا بالنسبه لاي راه هي هادي. صافي هادي هي اي. دابا خصني نحسب اي او كاري و اي أس 3 حيت هنا عندي اي او كاري و اي أس 3. اذا بالنسبه ليا هنا الا بغينا دابا اي او كاري عندنا اي او كاري شنو هي؟ هي اي في اي. يعني اي شنو هي؟ هي ناقص تي على جوج زائد تي او كاري على 3 ناقص تي أس 3 على 4 مضروبة في نفسها اللي هي شحال؟ اللي هي ناقص تي على جوج زائد تي او كاري على 3 ناقص تي أس 3 على 4. صافي
اذا هذه هي اي او كاري. دابا غادي نشر اي حاجه فاتت اس 3 ما نكتبهاش. يعني بالنسبه لي اي او كاري اشنو كتساوي؟ لاحظ معايا، ناقص تي على جوج ناقص تي على جوج هي تي او كاري على 4 ناقص تي على جوج تي او كاري على 3 شنو هي؟ هي ناقص تي اس 3 على 6. وبالنسبه لناقص تي على جوج مضروبه في ناقص تي اس 3 على 4 فهذه غتخرج لنا تي اس 4 فهادشي اس 3 ما نكتبهاش. هنا تي او كاري على 3 مضروبه في ناقص تي على جوج شحال غتعطينا؟ هي ناقص تي اس 3 على 6. وبالنسبه للتي او كاري في التي او كاري هي تي اس 4 فهادشي اس 3 والتي او كاري في التي اس 3 هي تي اس 5 فهادشي اس 3. هنا التي اس 3 في التي هي تي اس 4 فهادشي اس 3 التي اس 3 في التي او كاري هي تي اس 5 فهادشي اس 3 والتي اس 3 في التي اس 3 هي تي اس 6 فهادشي اس 3. يعني ما نكتبهاش. اذا اي او كاري راه هي هذه. شنو خرجت اي او كاري؟ هي تي او كاري على 4 ناقص، هنا لاحظ معايا، ناقص تي اس 3 على 6 ناقص تي اس 3 على 6. يعني هذه ناقص نفسها هي ناقص جوج تي اس 3 على 6. جوج مع 6 كتختزل كتبقى شحال؟ ناقص تي اس 3 على 3. مزيان، حيت واحد جوج الفوق مع جوج لتحت تختزلات بقات لي ناقص تي اس 3 على 3. دابا نحسب اي اس 3. اي اس 3 شنو غتكون؟ اي اس 3 هي اي في اي او كار. مزيان، هذيك غتكون هي اي اس 3. اذا هنا اي غنضربها في اي او كار. اي او كاري راه خرجتها. اي او كاري شنو هي؟ راه هي تي او كاري على 4 ناقص تي اس 3 على 3. هنا غندير النصر، يعني هذه اي اس 3. اي اس 3 شحال كتساوي ليا؟ لاحظ معايا، ناقص تي على جوج مضروبه في تي او كاري على 4 شحال غتعطينا؟ هي ناقص تي اس 3 على 4 وجوج في 4 هي 8، هي ناقص تي اس 3 على 8. هنا ناقص تي ولا تي مضروبه في تي اس 3 هي تي اس 4، يعني فوق 3 كتدخل في البتيتو ديال تي اس 3. هنا تي او كاري في تي او كاري هي تي اس 4 فاتت ما نكتبهاش. تي او كاري في تي اس 3 تي اس 5 ما نكتبهاش. تي اس 3 في تي او كاري هي تي اس 5 ما نكتبهاش. تي اس 3 في تي اس 3 هي تي اس 6 ما نكتبهاش. اذا هذه هي اي اس 3. شنو كتساوي؟ هي ناقص تي اس 3 على 8. مزيان، اذا دابا غادي نجي نعوض كل حاجه في بلاصتها باش نلقى développement limité ديال الفونكسيون f de 1 sur t. ف développement limité ديال الفونكسيون f de 1 sur t اش كتساوي؟ ما ننساش u اللي هي 2.73 وعاد مضروب في ليكسبونونسيال ديال u اللي هو هذا، يعني 1 زائد u. وبالنسبه ل u راه هي هذه، هي ناقص t على 2 زائد t أس 2 على 3 ناقص t أس 3 على 4. مزيان، وهنا زائد اي او كاري على 2، يعني اي او كاري غنضربوها في 1 على 2. 1 على 2 في تي او كاري على 4 هي تي او كاري على 8. بالنسبه ل 1 على 2 في ناقص تي اس 3 على 3 هي ناقص تي اس 3 على 6، حيت 3 في 2 6. وبالنسبه لهنا زائد اي اس 3 على 6. اي اس 3 شنو هي؟ هي ناقص تي اس 3 على 8، يعني عطينا هي 1 على 6 في ناقص تي اس 3 على 8 هي ناقص تي أس 3 على 48. 6 في 8 خصني نعاود نحسبها، هي 48. 6 في 8 هي 48 صحيح. وهنا بلوس بتيطو ديال تي أس 3. مزيان، إذا هنا غير الحسابات. ديفلوبمون ليميتي ديال اف دو 1 سوغ تي فوازيناج 0 الوغ في ان كتساوي لنا 3 هي او هنا مضروبه في اش. هنا واحد عندنا غير واحد اللي فيه تي، راه عندنا غير تي وحده اللي هي ناقص تي على 2 اللي فيه تي او كاري. عندنا تي او كاري على 3 زائد تي او كاري على 8 صافي، اللي هي 1 على 3 زائد 1 على 8 شحال غتعطينا؟ هي 11 على 24. هنا زائد 11 على 24 تي وكاري، داكشي اللي مضروب في تي اس 3 شنو عندنا؟ عندنا ناقص 1 على 4 ياك، ناقص 1 على 6 ناقص 1 على 48 شحال كتعطينا؟ هي ناقص 7 على 16. هادي فاش تي أس 3. هنا داك بلوس بتيطو، لاحظ معايا بلي او في بتيطو ديال تي أس 3 كتبقى بتيطو ديال تي أس 3. مزيان، غير هنا شنو عندي اللي مضروب في اي أس 3؟ عندي ناقص 1 على 4 ياك، ناقص 1 على 6 ناقص 1 على 48 صافي.
هنا نضرب في تي او كاري عندنا 1 على 3 وهنا ناقص 1 على 6. الا عملتي ب 1 على 3 عطيك 1 ناقص 1 على 2 اللي هي 1 على 2. 1 على 2 في 1 على 3 هي 1 على 6. هنا عطاتنا 11 على 24. تي او كاري تي او كاري تي او كاري يعني 1 على 3 زائد 1 على 8. 1 على 3 زائد 1 على 8 هي 11 على 24. المهم هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديالاش ديال 1 زائد تي. مازال ما ساليتش، انا خصني نرجع لاكس حيت انا خصني الديفلوبمون ليميتي فوازيناج بلوس لانفيني الوردر ان كتساوي 3 يعني خصني نرجع لاكس. اذا هنا غادي نمسح باش نرجع لاكس عاد بشونجمون دو فاريابل اللي درت نرجع لاكس. انا وضعت تي. شنو هي تي؟ هي 1 على اكس يعني الا بغيت من هنا اكس راه هي 1 على تي. اذا بالنسبه لاف دو 1 على تي شنو هي 1 على تي؟ هي اكس يعني الديفلوبمون ليميتد اف دو اكس. هو عطاني اف دو اكس فنجبدو الديفلوبمون ليميتد اف دو اكس هي او عامل هنا 1 ناقص شنو هي تي؟ راه هي 1 على اكس يعني ناقص 1 على 2 اكس ياك زائد 11 على 24 فاش تي او كاري. شنو هي تي او كاري انطلاقا من هنا؟ هي 1 على اكس لكل او كاري اللي هي 1 على اكس او كاري. وهنا ناقص 7 على 16 فاش تي اس 3. تي اس 3 هي 1 على اكس اس 3. ها هي اكس اس 3 وبرا زائد بتيطو ديالاش تي اس 3. شنو هي تي اس 3؟ هي 1 على اكس اس 3. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال اف دو اكس فوازيناج بلوس لانفيني ا لوردر ان كتساوي لينا 3. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد الحصه هادي اللي شفنا فيها يعني الديفلوبمون ليميتي فوازيناج بلوس لانفيني راه ساهل كترجعوا عين زيرو صافي. نشوفكم حصه مقبله ان شاء الله مع اشياء اخرى بالنسبه للديفلوبمون ليميتي.